هاي قلبي، شوفوا. لا لا، هذا طبعا المطعم اللي يجي من دورتموند بوخم، اطيب شاورما اشوفها السوريه، وشباب سوريين كلش محترمين. حاولوا تجربونه هنايا. تم القصف الا بشده. شوفوا الفيديو، شوفوا الفيديو. هذا هيك يصعد، يعني مو عدل يصعد، ما يصعد، هيك يصعد. هلا حبايب قلبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ورجعنا لكم فيديو جديد. اليوم مدينة ثانية، رايحين نونس رهف، ضايجة قاعدة تتونس، فتفضل هي تحكي. وين نتونس؟ احنا هنزل بوخم. جولة في مدينة بوخم. نصعد على الشتاب، يلا. يلا منا. وين راح ارجع لك. هلا حبايب، شو اخباركم؟ شكو ماكو؟ انا الحمد لله. هسه احنا وين رايحين؟ مرات انا يعني والله بصير مال دوت مال دوت. الجرس اللي. ماما. ها، وين تروحين فوفا؟ على المحل مال الحلويات، لان هنا تعال بوخم ما اعرفها. هنا تدللين. محل مال ليش لا؟ حلويات. نحن الله عليها. والجو حلو، طلعت الشمس بمدينة بوخم. اي. بال Rathaus. Rathaus، اي مال بوخم، اي كلش حلو هذا، والشمس طالعة. هذا رحمك الله حبيبتي فوفا. يعني مثلا ال Stadt، يعني نقول احنا Rathaus، يعني شلون نقول مركز المدينة، شلون يعني center المدينة. هو هنا تلقى الباصات، تلقى الماركتات، تلقى كل شيء يعني هنا. قريبة علينا 20 دقيقة، بس احنا شوية صار تأخير بالقطارات، صار لنا ساعة مو؟ اي تقريبا. اي بس هي 20 دقيقة علينا بوخم. يعني وبابا حتى احنا البارحة بابا جابلني هدية، يعني اشترى لي هاي المراية. حلو. واشترى لي هاي اللي تحطها على التليفون. يلا تعالوا ناخذكم بجولة ويانا بمدينة بوخم. و اني هسه راح اطلع وين المحل مال الحلويات، يلا. يلا. هسه جاي اصور لكم على مدينة بوخم. هذا شنو مطعم؟ يلا بعد وقت المطاعم، هسه جاي نمشي. بس حبيت هيك مطعم اني. برلين انت وابوك. ابو عبد الفتاح، ابو عبد الفتاح. اشوفك. هذا انا علم العراق. ايه. وين علم العراق؟ يلا دورك، شوفي وين علم العراق. هذا هو. لو تشلي بهم بياخذ شفتوا هذا الولد صورت لكم اياه بس ما لحقت شويه، يعني لعبة قراصات ولعبة ثوب مع البنات، مستخنف ما شفتوا فاتكم واحد. ابو رهب واحد لابس قراصات مع النسوان، ايه، وبدي ابيض مع النساء وهو رجال. ها بابا يلا. ما عنده ما علم عنده علم العراق. عراقي. okay، احنا عندنا واحد عندنا بس بالبيت. احنا فوفة تريد بغرفتها. الغرفتها ايه. يلا نجيب لك المصري. وصبيت هاي البيجامة، شو wow حلوات، حبيتهن. ب 12 هاي كلش حلوة البيجامة فوفا، البنطلون حبيته. شوفي حبيت هذا الموديل. اليوم فوفا. في أسفل. اليوم راح اوديك المطعم يجنن. المحل مال الحلويات. وين محل حلويات هذا؟ شنو رأيك بهذا البنطلون؟ حلو مو؟ نص ونص. يلا امشي. مثل هذا البدي كان لابس الولد. يلا ونختار الشغلات ونروح على الكاسة نرجع عليكم. ليش؟ تعال قدام. يلا تعال تعال. طبعا هذا محل حلويات هذا مال اطفال، اكثر شيء اطفال يشترون به. يحبونه. تقريبا شغلات صينية مو بابا هذا؟ هذا علكه بالرقي. من كل هذا علكه بالرقي، علكه بالرقي. اي. ناخذ من عنده؟ ايش كان؟ ناخذ من عنده هذا؟ ها؟ ناخذ من عنده؟ okay اخذ. جبت عجبي سله، ماكو سله. هات. يلا هذا نقول حلويات الشغلات هاي. شنو شوية على صوتك. هاي الشغلات الصينيات يعني. صينية. مثل اوريو صيني، الشغلات. حلو. مرحبا، أريده. هذا اللي مال الاتراك، لازم نشتري من الاتراك. خلي تشوف هذا. شنو هاي؟ تعال، شنو هاي؟ ناخذ النونة مال أكثر شغلات حلوة. تعال. شوف هاي النستة الحارة بالفلفل الحار. لا بشرفك. والله. نستله فلفل حار، هذا احنا وين؟ ما فوفا. هاي فلفل حار، نستله فلفل حار. هاي كيك مال شوكولاتة. هات هات هذا. شو؟ هاي مو بالفلفل الحار. نباتات هاي. نباتات. اي. حلو. اخذي منها. تعال تعال تعال. هذا الجلاتين. هاي شيبس. أربعة. أخذنا هذا الجلاتين نونة. فيكم. وأخذت لها هاي الكيكة هم طيبة. نباتي، هذا مو نباتي؟ نباتي؟ نباتي شفته ايه. اي. Wie alt warst du, als du gebetet hast? أي، وهاي هم يعني النستلة هم حبيتها. شوف أخليها. هات. هذا علش ب25 سنت. هذا مو مال حلو. البرتقال. شنو هذا؟ في شي ما أعرف شنو. خليه ايه. بعد اخذوا حلويات. اختار اكثر بعد احنا. أنا الطبيعي والدوز. هذا شنو وقفه؟ هذا جلاتين. أكو منه هم بالأكل. هذا عندنا موجود. بالاتراك موجود هذا. اي. هاي ذرة. ذرة في ذرة؟ شنو؟ أنا حتى جاية إذا مو تريد منها؟ لا انا ما أخذت. إذا مو أنا هم أنا حتى أكله. عندي جاية. هاي شو تجيبين هذا؟ هذا رقي وليمون. خلنا ناخذ النونة. فوفا تريدين من هذا؟ تجيبين هذا بابا؟ الأسود. أنا الأزرق. أنا أخذت النونة هذا رقي وليمون. لا نشتري الأسود من ازرق. لا عندهم بارد. أخذ بكيفك. ياخذي واحد بارد وواحد حار. هاك خليه بالسلة. بعد ايش عندهم شغلات حلوة. Wow wow wow. حبيته راح اخذه. اخذت واحد فوفا. Wow كلش حلوة هاي الشغلات. اقول لك هذا تجي شو وين اكل مو؟ شنو ولا؟ هذا العصير؟ اي تاخذي عادي. بارد؟ انا ما اريد. هذا شو تسوي بيه ثلاثة؟ اخذت واحد الي. اي لك؟ ما اريد ما اريد. لا جيبيها بارد بابا، جيبي مثل هذا بارد. يلا okay. مثل هذا بارد. شغلات حلويات تسوي واهس تجنن. هذا tea شاي coffee اشكال عندهم. شوفوا هاي الشغلات حلوة يحبوها الأطفال. Aber ich verspreche dir gar nichts, weil ich weiß nicht. Bitte halt nur nicht mein Gesicht. قاموا بالدخل. قاموا بالدخل. بابا أنت هذا أفضل. ياخذوه. جيبي هذا المحل. ها فوفا. هذا كلش حلو ورخيص. روحوا عليه هذا بوكم ما اعرف شو. استاذ بوكم. استاذ بوكم روحوا عليه بيخلصوا. يلا okay. هذا ايش تبي عنده بابا؟ تبي من هذا؟ تجي من عنده؟ اي okay. اثنين واحد. Ja. Also bei Rewe gibt es auch nicht, aber شو تسوي ما تاكلونها؟ طيب. عرض مو طبيعي، من ال3 يورو ل10 سنت. ايه. wow، والله العظيم wow. البنية اللي تشتغل بالمحل يعني تجنن تجنن. ترى ما محترمة وبنية يعني حبابة. واحد دخل. شلون تعامل هالبنت؟ تخبل. خبل. والله العظيم خوش محل. يلا هسه. نرجع وياكم. هسه راح نروح وين؟ نتغدى. نتعلم مطعم كله. ناكل، جوعانين ايه. يلا. يلا. ال Bahnhof مو؟ يلا على ال Bahnhof نرجع. شوف ال Bahnhof. الجو جنن. wow، شلون حلويات خبل. حلويات المانيه ترى. اي، حلويات مال الالمان. احنا وين نشتري معناتها؟ جنن. ناكل معناتها هاي. يلا. طبعا هسه الهدوء هذا بلشت المحلات تعجل، مو؟ اي، تعرفون باوروبا مو مثل العراق، ب8 انتهت، ب8 يبدون يسكرون المحلات، يقفلوها، يعدلوها. يعزلوها. يعدلوها. الساعة 7 يعني بدا الشغل ينتهي. اي، وب8 الكل يقفل، يعزل. قد تبقى مطاعم. تبقى مطاعم مفتحة. كافيات. وكافيات، كافيات مو كلها هم. هي مو كلها. اي. هسه هنا شوفوا العمارة هنا صحيح. شوفوا هالعالم طلعت من الشغل. اي، هنا اعمار، مو؟ هي عمارة. اعمار صحيح، اذا مجاري تعبانه، شغلات تعبانه، يعمروها، يسووها ويسووا لهم جسر حتى يعبرون العالم. شوفوا. طبينا المحل حلويات ثاني لأن فوفا اكو جبت ببالها جاي تدور عليه. ها فوفا، لقيتي له بعد جاي تدورين عليه؟ شوفوا كان محل يخبل، هيك شغلات يعني تسوي جذب للزبائن، يحبون هاي السوالف حلوة. لقيتي؟ يلا تعالي ويانا، خلينا نشوف الجبس اللي تريده فوفا. ها هذا تاج. okay، اخذ واحد عادي. تبين اثنين؟ واحد الك واحد النونة. اخذت، okay. لو اشتري واحد الي. واحد النونة، اي، اخذه حبيبتي، اخذه. الزمي دقيقة. okay، هذا كل الجهال يحبوه. طبعا عملتنا ترى خلتنا ورجع لي ورا عمل. لو راح تطلع. يقول انه يطلع وياخذ فلوس، ليه يجينا؟ يقول يطلع لازم يشيل فلوس. اي، لازم. يعني من وراح بعد اشيل فلوس. هو لازم يشتري، مو انا. هاي شلون يصير؟ هاي شلون يصير؟ رزق رزق ورقي. شوف الطاسات، كل شي متوفر. راح تسوي Pause. استراحة. هلا، دقيقة، هلا اقعد. شبيبة بس okay. Hello. Oh, bye. يلا حبيبتي خلينا. مو تقولون ما طلعتونا، هسه احنا سوينا لكم جولة. يلا جوعانين يلا. وراح نروح للمطعم. يلا فوفا. حبايب قلبي لا تنسون ال like والاشتراك، واذا حبيت الفيديو اريد 5 كومنتات حلوة و like وياكم ومشاركة. هالمرة طلبت منهم 5 كومنتات كل واحد اذا حبوا الفيديو. شلون شلي بجنن يا ربي، يخبل. اريد اكله. اوه فدوة يا ربي قد حلو. حلو يجنن. كبير. اي يخبل. شوفوا هذا المعرض بنص الشارع، يعني مو محل معرض. هذا التوب كلش حلو اريده. يخبل. هيجي. اي بس هذول احسن. موديلات. هذا المعرض اكيد تابع المحل من المحلات. هذا المحل. ما ادري، لا مو هذا، ما اعرف وين. هذا الاسود كلش حلو. style ايه. هذا style ي. هذا هذا المحل. فاك إيه يمكن. هذا بعيد. ها. okay يلا. يلا. الله هسه وصلنا شارع المطاعم، يعني مطاعم، وهذا المطعم اسمه مطعم على كيفك. كلش يعني جربناه، مو مجربيه مرتين. مطعم كلش طيب. لا هنا احسن. كيفكم؟ ايش مطعم يعني شارع بمطاعم وهاي الشغلات حلوة. اي خلينا نقعد هنا. تريد هناك؟ لا هنا نقعد. هسه okay. حتى راح نشوف نقرا الطلبيات ونشوف كل واحد شنو يريد. بالنسبة لفوفا يعني راح تختارين بعد. اي هو اكثر شي كاتبين بالعربي. كلهم كاتبين عربي ولا روماني؟ عربي اي. اجواء كلش حلوة. انا اعرف اكتب بابا ماما العربي، اقدر اكتب اسمي، واقدر اكتب الله. الله يا الله. يلا راح اختار اني وبعدين نرجع لكم. اي اهم شيء تختار. شو اسوي؟ صار ساعة اصور. هذا شنو العفو بالصمون، سندويش بالصمون شنو يعني؟ عندك هذا ثواني، في هذا crispy سكالوب فرانسيكو سجق supreme زنجر حار يجيك برجر. لا كيف كاتبين شاورما بالصمون ما ادري. الصمون شاورما بالصمون يعني صمون مال هذا ال crispy؟ ايه مال ال crispy صمون. هاي قلبي شوفوا هذا. طبعا المطعم اللي يجي من دورتموند بوخم، اطيب شاورما اشوفها السورية، وشباب سوريين كلش محترمين. حاولوا تجربون هنايا. دجاج، هذا اللحم. تسلم، شكرا شكرا شكرا. جانا الأكل، صحن عربي، شاورما. انا هم شاورما ترى. جنن. هم شاورما. اي. طلع العصاير مالتكم، العصاير مالتكم طلعوها. اي، حتى نطلعهم. يلا حبايب قلبي، لا تنسون ال like والاشتراك وال comment. الله يزيدكم ان شاء الله اضعاف اضعافه. اني يمكن راح اختم الفيديو لان تعبت. اي صح. وراح تتعبون انتم تمشون وياي هوايه. لا تنسون ال like والاشتراك وتفعيل الجرس، وان شاء الله نجيكم جديد وجديد وجديد ان شاء الله. ان شاء الله. يلا كوفا، bye. عشان تحاول حاول، okay، هسه نحن وغير مرة نسوي غير فيديو. يلا bye. انتظرونا الفيديو الجاي. إيه، bye. bye bye.